هنركب في عربية رينو 2012 4 سماعات. حشنا الستاند وفتحنا الأربع سماعات كده. في ناس تقول اعمل الستاند واقف. طب ما انا واقف مش هشوف ورايا، مش هشوف ورايا الشارع. لما انا هعمله واقف انا مش السماعات مش هشوف ورايا. انا اعملها ستاند، نعمل ستاند. مش عايز تقطع تركب ايه، أربعة مدور يكونوا قوي مع صباية. غير كده لا، يا اما تقطع يا اما تركب سماعات مدورة محترمة قوية. كده احنا قطعنا كاسيتها اهو. وتعالى نشوف الستاند علمنا عليه ثواني. وادي الستاند ده اهو، ستاند الرينو 2012 اهو. اديكوا شايفين المفروم. وادينا علمنا الاربع سماعات اهو، هيبقوا بالشكل ده. وادي الستاند هنقطع ونرجع تاني. احنا خلصنا الستاند بتاع الرينو اهو 2012 4 سماعات. وجبنا خشبة 18 عشان تدي معانا وقم، عشان خاطر السماعة ما تحكش في الصوت. 4 سماعات اهو. هنركب نحط الكلة والموكيت ونرجع تاني. كده احنا بنركب الموكيت اهو. ركبنا الموكيت وقطعنا 3 اهو. قاعدة الرابعة وعملنا موكيت من فوق ومن تحت. موكيت مستورد اسود. تمام كده احنا هنركب السماعات. كده قطعنا الأربعة اهو. هنركب السماعات ونرجع تاني. السماعات خلصت اهي بعد ما ركبت في الستاند. الستاند ده متبطن فوق وتحت. فوق اهو وادي تحت. سماعتين ادريان، سماعتين ادريان وسماعتين بايونير قديم. نركب في عربية ونرجع تاني. 700 و2 500 بايونير قديم. نركب ونرجع تاني. ده بعد ما ركب رينو 2012 4 سماعات. الستاند قاعد اهو على الصاج اهو، قاعدة محترمة. ادي الجناب وادي الجناب هناك قدام قافل على الازاز وده مش شايف. 4 سماعات 2 ادرين 700 و2 500 بايونير قديم. نقفل ونرجع تاني. كاسيتها الاصلي بالبونكت. هنركب الادريان ده اي دي اكس 4 اعلى من الاكس 2. ده اكس 4. نفتح الكاسيت كده. ادي الكاسيت اي دي اكس 4 ادريان اهو. ضمان اهو، شهادة ضمان، فيشة وريموت. ادي الريموت. نفك ونرجع تاني. وهنركب في البيبان سماعات ادريان 280 واط اهي. تركب هنا اهو سماعتين ادريان. يا مساء مع الأربعة اللي ورا. ركبنا الكاسيت الادريان الاي دي اكس 4 اهو. معانا الاستاذ مصطفى صاحب العربيه رينو 2012. اهلا وسهلا استاذ مصطفى. ايه الاخبار؟ ايه رايك في الستاند اللي احنا ركبناه ورا ده؟ بصراحه يعني حاجه خرافه جدا فوق ما تتخيل. يعني حتى حسيت ان انا مركب بازوكا مش مركب سماعات.
ومع الكاسيت كاسيت والسماعتين ادريان، سماعتين ادريان 700، سماعتين بايونير 400، تمام. سماعتين ادريان قدام في البيبان 280. والصوت ايه رايك فيه؟ لا الصوت تحفه، حاجه يعني بصراحه جميله جدا بصراحه. مبروك عليك يا باشا. الله يبارك فيك. كان معكم حماد هادي.